السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نورة برهم. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا. النهاردة هنعمل الطعمية والعجينة بتتعمل ازاي من الألف للياء. بنستعجب جدا ازاي الطعمية بتبقى بره هشة وطعمها حلو عن اللي احنا بنعملها في البيت. مفيش طبعا فيها اي مكونات بيكنج باودر والبيكربونات الصوديوم. الحاجات دي ازاي احنا بنستخدمها؟ انا استغربت ان انا بستخدم الحاجة دي. انا بشوف بتاع المطعم ما بشتغلش بيها. هنعرف ازاي التكات والوصفة دي بتتعمل ازاي، وكل تكة فيها لحد ما تطلع لي الطعمية ان هي تبقى هشة من جوه من غير كربونات صودا ومن غير البيكنج باودر. هنعرف ازاي مع بعض. تابعيني لاخر الفيديو وهتشوفي الوصفة وتفرجي للاخر عشان خاطر تعرفي ازاي بتتعمل. معايا المكونات بتاعه الطعمية. معايا المكون الاساسي في الطعمية كلها. معايا الفول المدشوش او الفول البصارة، ده بيجي من عند العطار. بنقعه قبلها بليله وبغير الميه بتاعته من وقت للتاني. بنقعه قبلها بليله عشان خاطر ياخد ونغير الميه بتاعته ويخليش الميه بتاعته فيها زي ما هي. بصوا هو دلوقتي بدأ اهو يعتبر بيتكسر معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. هبدأ ان كده هو مع المرحله بتاعته كده دي ممتازه. معايا كزبره خضراء، معايا ربطه كبيره كزبره خضراء، معايا ربطه كرات بلدي ويستحب يكون بلدي. لو مفيش بلدي يبقى ممكن لو فرنجي، بس البلدي افضل لان البلدي ناعم وبيتفرم معايا ما بيبقاش خشن زي التاني. معايا بصلايه واحده، معايا راس توم صغيره متوسطه الحجم. ما كترش البصل يا جماعه عشان البصل بيخلي الطعميه تسمر. معايا معلقه صغيره كمون، معايا معلقه صغيره او اقل من معلقه كبابه صيني، دي اللي بتدي طعم. احنا بنقول الطعم مميز في الطعميه. الكبابه الصيني والشمر، الشمر من الحاجات المميزه جدا في الطعميه. معايا كزبره ناشفه ناعمه، لو حابه ان انت تخليها متوسطه في الفرن بتاعها او البشر بتاعها يكون افضل، بس هما هنا عندي بيحبوها ناعمه عشان كده انا عاملاها ناعمه. معايا معلقه كبيره ملح، ولو عوزنا ملح هنحط هنضيف مفيش مشكله. معايا نص معلقه صغيره شطه، والشطه عليها على حسب الرغبه، اللي مش عايز يحطها بلاش منها خالص مفيش مشكله. عندك الكبه دي في البيت، عندك الخير كله ان شاء الله، هي اللي هتخلي لك قوام الطعميه زي بتاع المطاعم واحلى كمان. هنبدا ناخد الخضار ده الاول ان احنا نفرمه كله في الكبه. نقطعه كله كده بالشكل ده كده كبه. قطعنا الخضار بالشكل ده كده، هنبدا ان احنا نفرمه. هنبدا نفرم الخضار في الكبه بعد ما قطعناه بالشكل ده كده. قطعنا الخضار بالشكل ده كده، هنزل بيه في الطبق تاني. هقطع البصل كده 4 ارباع، انزل بيه في الكبه. انزل بالثوم، فرمت عند البصل والثوم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. هنزل برضو على الخضار بيه، انزله كله كده. نفس الكبه مش هغسلها، احط فيها الفول. هبدا ان انا اضيف الفول بتاعي كده نصها بس، مش هعبيها للاخر عشان الكبه ما تتحرقش معانا. هنبدا نفرمها فرم ناعم جدا. هقلبها بالشكل ده كده. انزل الفول اللي كان على الكان بتاعه الكبه، وهبدا اجيب في المرحله دي ميه. هجيب ميه ان انا اسقي بيها. هبدا اجيب في المرحله دي ميه عشان خاطر هتدي الميه هي اللي هتدي العامل الرفع للطعميه، وفي نفس الوقت هي اللي هتخلي الفوله تدوب بسرعه، وفي نفس الوقت هتخلي الكبه تشتغل تمام يعني مظبوط بالشكل ده. يا دوبك ما بديش ميه كتير، حاجه بسيطه جدا يعني قيمه كده بالظبط معلقتين كبار ميه. هبدا ان انا اخفق هقلب كده لفوق تحت عشان اللي تحت يبقى ناعم واللي فوق هقلبه بالشكل ده كده. هي نعمت عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بالشكل ده كده.
بدأت تنعم اهي، لسه لها ضربة كمان. هنزل ده وهعمل غيره عشان خاطر هتتضرب كمان تاني مع الخضار، عشان كل ما اضرب فيها تديلي الهواء بتاعها والهيشان اللي هي بتبقى فيها بتبقى هايشة جدا كده. انا هضربها كمان مع الخضار تاني، وهنزل ده وهقدر اعمل غيره عشان خاطر لسه كمان هتتضرب تاني مع الخضار. الفول فرمته عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، ناعم جدا وهش جدا اهو. في المرحله ديت انا فرمتهم كلهم بالشكل ده. هبدا ان انا اضيف بقى الخضار، هبدا انزل الخضار بالشكل ده كده. هنزل التوابل كلها على الخضار بالملح بالشكل ده كده. هقلب كل ده مع بعضه، وهديله كمان ضربه كمان تاني في الكبه. هرجع اديله كمان ضربه تاني في الكبه عشان يختلطوا كلهم مع بعض بالشكل ده كده. هقلبها وهبدا ان انا انزلهم مع بعض في الكبه تاني. هبدا انزل بالشكل ده. معلقتين الكبار الميه اللي انا بحطهم اثناء ما الفول بيطحن دول مهمين جدا. يعني انا بملى الكبه نصها واحط عليهم معلقتين كبار ميه. معلقتين الكبار ميه دول هم اللي بيساعدوا ان هي بتبقى هايشه معايا، وفي نفس الوقت بتساعد الكبه ان هي تشتغل حلو. انا دلوقتي بحط العجينه اللي انا عملتها وخلصتها اهو بالشكل ده كده. هبدا ان انا اتفرمت عندي ونعمل بالشكل ده كده. ابدا ان انا انزلها في الطبق عندي. هنخلص بقيه الكميه بالشكل ده كده ونخلصها خالص، ونيجي نشوف احنا هنعمل ايه بعد ما خلصنا طحن. وصلنا للمرحله دي كده خلاص. شايفين شكل العجينه عامل ازاي؟ زي اللي بنشتريها من بره واحسن كمان. على الاقل ما فيهاش عيش ولا فيهاش اي مواد تانية محطوطه. ضامنه انت غسلت الخضار ازاي وكل حاجه نضيفه عندك، وضامنه كل حاجه في البيت. هنبدا بقى نقلي بعد كده. بعد ما كيسنا الطعميه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده هنحطها في الفريزر. لو خدتوا بالكم في العجينه بتاعتها هتلاقوا في فراغات في قلب الكيس كده لو شايفينه. ما نحاولش ان احنا نضغط عليها عشان خاطر ما نطلعش الهواء اللي احنا ضربناه في العجينه دي. طب احنا عايزين نشوفها بقى وهي مقليه شكلها عامل ازاي. هل هي شاربه زيت؟ هل هي مقرمشه؟ قلبها من جوه عامل ازاي؟ نشوفها كده مع بعض. هنبدا نقلي معاه ببعض كده كميه بسيطه. معايا طبق زي ده كده اللي هو المستطيل ده كده، الازاز ده. هما بيعملوا على حاجه خشب بس هي مش موجوده عندي. انا هعمل عليها الاصابع. هاخد جزء من العجين ده كده، باخد جزء من العجين كده احطها على الطبق بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، وهسويها بظهر المعلقه كده. وهبدا ان انا اقليها في الزيت الصوابع اللي احنا بنشوفها في المطاعم. هبدا اسوي كده وبظهر المعلقه السكينه كده انزل بالشكل ده، واسوي نفسي بالشكل ده. بعد ما خرجنا الطعميه من الزيت بعد ما اتقلت بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، وطالعه هشه جدا وجميله ومقرمشه من بره وطريه جدا من جوه. تعالوا نشوف واحده كده ونكسرها مع بعض اللي احنا عاملينها شكلها عامل ازاي. بالشكل ده شايفه ناشفه جدا ومقرمشه جميله جدا وطعمها حلو قوي. لو عجبك النهارده الفيديو وعجبك الوصفه بتاعت النهارده، يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس، تعملي لايك عشان خاطر يوصلك كل ما هو جديد. وبالهنا والشفا.